بسم الله، السلام عليكم، صباح الخير عليكم، نهاركم زين، نهاركم طيب. بسم الله. ملابس داخلية كما راكم تشوفوا، نساء 30,000 للحبة. ال solde راهو داير حالة، تحطيم الأسعار راهو داير حالة. مرحبا بكم كامل، 30,000 للحبة. الفيكتوريا سيكري راهي ب30,000 للحبة، حاجة في القاوي، حاجة اش راح نقول لكم، غير ال tendance، غير ال tendance ليك ليك. اللهم امين. شوف من دارك. مرحبا بكم كامل، السلع راهو بقوة، شرفينا بالحضور تاعكم، مرحبا بك. هاك شوف 30,000 للحبة، 30 للحبة، ها 30,000 للحبة، باطل بلاش، باطل بلاش. ها خاوتنا، وعلى ال 12 بربي ان شاء الله راح يكون l'arrivage، على ال 12 ثاني يكون arrivage في بازار كل الناس 2014 وفي بازار كل الناس اثنين. مرحبا بكم كامل. السلع هذا راه حاضر في بازار كل الناس 2014، رانا live حصري من بازار كل الناس 2014. مرحبا بكم كامل. بزاف les modèles راهم بزاف بزاف بزاف، كاين بزاف les modèles، les modèles راهم بزاف. مرحبا بكم كامل. راني جاي الحاج، راني جاي. ها مرحبا بكم كامل، اللهم امين. ها المهم مازال كاين les modèles، على 12 ثاني راح يكون arrivage. مرحبا بكم كامل خاوتنا، في امان الله. l'arrivage كما قلت لكم راه في بازار كل الناس 2014 وفي ماليزيا في ال deux. مرحبا بكم كامل.